الرجاء الرياضي ممنوع من الانتدابات، والدليل عند العصبة الاحترافية وبدرجة أكثر عند السي بلقشو. مفتاح اش كتخربق؟ شكون اللي قالها لك؟ الرجاء راه خلصات وغتنتدب. واش انت كمين معانا ولا ماشي معانا؟ انا معاك وانا جاي. قلت على انه الرجاء الرياضي ممنوع من انتدابات، والحجة والدليل هي الوثيقة ديال oui non اللي كلشي كيعرفها، وللاسف انا ما عرفتش شنو المغزى ولا المعنى ديالها. Normalement العصبة الا كانت عندها الجرأة ما ديرش ليا oui ou non، خصها دير ليا شحال ديال المبالغ المالية اللي عند الاندية خصها تخلصها باش تنتدب. نقطة اخرى، الجرأة الا كانت عند العصبة الاحترافية هي انها خصها تحط لي الوثيقة ديال الفراقي اللي كتسال كما دارت في وقت سابق، ومن بعد تعاود تحط لي الورقة ولا الوثيقة اللي كتاكد بانهم خلصوا، وهذا باش تحيدوا انه داك الشك اللي كلشي كيتكلم عليه. نقطة اخرى، دائما كنتكلموا على الرجاء ممنوع من انتدابات، وهذا امر كلشي كيتكلم عليه، والدليل العصبة الاحترافيه، لانه كان في وقت سابق العصبة الاحترافية قالت للرجاء عندك قد وقد، خلصي وجي تنتدبي، وهكا داروا الادارة ديال الرجاء الرياضي، مشاو معاهم في الطرح وخلصوا داكشي اللي كيتسالوا، وبطبيعة الحال كيتسناو انه يلقاو ال OK. فاذا بهم قالت لهم العصبة الاحترافية الهاتف الذي تطلبونه غير مشغل، لان الوقت اللي بغاو يعرفوا شنو واقع وعلاش طاحوا ملفات اخرى وحسبتوها، هنا تفاجات ادارة الرجاء وقالت العصبة الاحترافية اش كاين؟ اش واقع؟ راه حنا راه درنا معكم غنخلصوا القد والقد وخلصناه للفيفا وليكم، فاذا خصنا ننتدبوا. قالوا لهم لا، لانه كاين ملفات اخرى طاحوا جداد، وهاد الملفات هادو حتى واحد ما عارف الوقت ديالهم. والعصبه الاحترافية في اكثر من مرة قالت ودي راه الوقت اللي كيطيح شي ملف وخاصو يتخلص وكيتحكم، هذاك هو اللي بسبابه كيكون المنع، في حين انهم عطاوهم OK في وقت سابق وبقات 4 ايام ولا يومين يسالي الميركاتو، قالوا لهم لا، راه طاحوا ملفات اخرى. سي بالقشور، جاوب الناس، فينك؟ تواصل مع الناس، راه ماشي بوحدك كاين في العصبه، خرج ناس اخرى تيتهضر. لا حقا غير نتوما اللي كاينين. على العموم نتمنى ونعاود نتمنى وكنبقى نتمنى، الى متى غنبقاو نتمناو؟ جا وقت اننا نكونوا حازمين، جا وقت نتعاملوا مع الفرق كلها بحال بحال، سواسيه، اللي يستحق شي حاجة ياخذها واللي ما يستحقش نقولوا ليه شنو كاين. علاقة بالرجاء والمكتب المديري ديال الرجاء، واللي هنا غنجاوب، راه الانتدابات اشكالية ماشي تاهلك ولا ما تاهلش لك العصبه، اشكالية فينا هما الانتدابات في ادارة الرجاء. ادارة الرجاء خصها تعرف كاين المنع وكاين المنع، كاين المنع ديال التعاقدات وكاين منع اخر. اليوم فينا هما الناس ديال الرجاء؟ فينا السي محمد بودريقه؟ فينا هو التواصل ديالو؟ فينا هو باش ياكد انه على الاقل الجماهير ديال الرجاء كطالب على الاقل جوج ديال اللاعبين، لاعب في الدفاع ولاعب في الهجوم؟ اليوم ما بقى والو الميركاتو يسالي، حتى واحد ما وضح، حتى واحد ما قال اش كاين. واش هذه القضية ان العصبة دارت وقالت غيكون مبرر باش ما ينتدبوش لان الفلوس ما كايناش، وتقدر الفلوس ديال ميركاتو تقضى بها مصالح اخرى؟ الله اعلى واعلم. ولكن كنتمنى في الاول وفي الاخر ان الادارات وان كذلك العصبة الاحترافيه، كيف عندك الجرأة تحطي لنا وثيقة ديال oui و non، خرجي وتكلمي واكدي لنا الفرق كيتسالوا قد وقد وهذا قد وقد، وملي يخلص اعطينا الوثيقة كما كدير الفيفا، كتدخل تك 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 كتخرج لك الوثيقة بشحال عدو، بشحال فين خلص وعلاش وكيفاش. اما الا بقينا بهذه الطريقة اللي غاديين بها اليوم، ثقوا بيا، هذا راه ماشي الاحتراف، هذا راه الانحراف، وما بغيناش نبقاو غاديين فيه، لان للاسف مقبلين على تظاهرات وتنظيم تظاهرات كبرى وانتم كتردوا فينا للوراء. فرجاء قطعوا مع هذا الشيء من اجل تطوير كره القدم، واللي ما قديتوش.